شاء الله يكون كل شيء بخير وتنحل الأمور وتتحسن الأوضاع بكل أنحاء سوريا، ويكون كل شيء أحسن من الأول، وترجع أيامنا مثل ما كانت وأحسن، وإن شاء الله بترجع أيامنا أحسن وأحسن. من نحن تخلص الأزمة على خير وسلامة، ومبروك نصر حلب، وإن شاء الله عقبال المناطق كلها يا رب. الجيش الله يحميه والله يوفقهم ويحميهم، والله ينصر هالجيش يا رب. إن شاء الله نصر ورا نصر، إن شاء الله عيد الجاي إن شاء الله بتكون الأيام الجاية اللي علينا تكون كتير كويسة. إن شاء الله ترجع سوريا مثل ما كانت وأفضل بإذن الله، والجيش العربي السوري الله يحميه يا رب. إن شاء الله السنة الجاية بيكونوا كل واحد مع أهله مع محبينه بالخير. سيسجل التاريخ بطولات الجيش العربي السوري للأجيال القادمة، ستدرس في المدارس العسكرية بدول العالم. بقول له كل عام وانتم بخير، وسوريا بألف خير، والوطن أغلى ما لدينا.